السلام عليكم، كيف الحال يا اصدقاء؟ شي باش ناكد لكم بلي خونا رمان عينو طاق الليزر. الفيديو التالي فاش هضرت على هذاك ال plan وقلت لكم ال monetization وكذا، راه حتى ديك الفيديو طلعوا شي 20 اشهار على 0.02 دولار ويعاود يوقع المشكل. الفيديو اللي قبل هضرنا فاش قلنا لكم على طاحوا لنا 4 تليفونات، هذاك زاد فليب شافو عجبو مشى. الفيديو اللي فات هضرنا لكم على Red Magic اللي درنا، الله يدير الخير. المشكلة صافي، الرسول عليه الصلاة والسلام قال هذاك العين حق والسحر حق، ويل لمن أشارت إليه الأصبع ولو بالخير. بالنسبة لل plan ديال هاد الفيديو، البارح خونا صديق عزيز عليا follow commenta في ال page وانا نتشكر واحد الشركات ديال الماكن وديك ال plan كليفريو في المغرب كامل، يعني كنت فيهم stock مكناس، وهذا ماشي اشهار بالمناسبة. المهم اللي بغى يتهلا في راسو، اللي بغى يتهلا في راجلها، ماكينة ديلوكس. انا نحط لكم هنايا ال lien ديال دوك جوج شركات اللي كنت ليفري معاهم، كاينه Coinmontre.com وكاينه Topwatch.com. المهم فيهم لعيبات وكذا، ونزيدكم الا درتو code promo تندر 12 ينقص لكم 10 ريال. اذا شي حاجه غدير 99 درهم دير 98 ونص، و livraison فابور اش بغيتي. يلا المهم يلا commenta كدا وانا نتفكر واحد النهار ليفريت كنت واحد client، واحد خيتنا من تولر هي Swatch Femme 2023 دات جوج، كان واحد ال promotion كدير جوج كينقصو عليك واحد réduction. صلاة خونا نكملو ليك. يلا خويا، قلت لك مشيت ديت ليا commande، ال commande هي المهم ما عقلتش، المهم كدا 49 درهم ولا 99 درهم. وفين ساكنة بعدا عرفتي؟ مور تولال كيلومترات. انا خويا راه داخل غادي الاناسي، ما نقربك شويه صافي. هاني خويا الله يحفظك. قلت لك سكنة مور تولال كيلومترات، في ثلاث الخالي، لا طير يطير ولا وحش يسير. لا تجي قلت لك القوية مستقلة نشراتني بعدا تما شحال وانا كنتسنى. المهم تم جاية قوية مستقلة بواحد الكيا ومع الصباح مع ال volant غير بوحدها تتكلاكسوني الدراري بلا قياس. واحد ولدها مسكين جا معاها، عرفتي الا كان فطر بالحليب يولي البن في كرشهم خداتو. السلام عليكم السلام. لا شافت اللعيبات هي قالت لي فين هو القود باع وقعت لنا في الورق. قال لك مصيبة عرفتي، وفيها واحد الاكتئاب والله الا مصيبة. باش سلكناها معاها كدا بقات ديك التسعود وكدا، وانا ما كانش عندي الصرف، واش عندي الدراهم. قلت لها سير اخويا صرف انا نجلس ليك هنا. وصيفطاتني تنقلب على الصرف حدا تنقلب على شي بنت الناس ديك الثلث الخالي ما كاين حتى لعبه. وبالكتاب والله الا عرفتي مشكلة.